هسألكوا سؤال، مين خس وبقت قمر اكتر ما هي كانت قمر؟ لا اسمع كلكم تشجيعه وتسقيفه من مكان اسمعها. لا في فرق الحمد لله في الهدوم. حلو قوي. وما بعملش اي حاجه غير الرياضه اللي قلت لكم عليها، شويه تمارين كده، والمشروب اللي قلت لكم عليه اللي هو شمر وكراويه وينسون، مش اي حاجه ثانيه. بس انا فرحانه بنفسي. ندخل في موضوعنا. اكتر بقى سؤال بيتسال لي، احنا مش عارفين نشتري مخده الرضاعه ولا الايزي تيبل، يعني مش فاهمين الفرق ما بينهم اصلا، ليه نشتري دي ما نشتريش دي، ولا نشتري دي ما نشتري. المهم يعني فانا جاي اقول لكم الفرق، الاثنين حلوين وطعمين وزي الفل لانهم منتجاتي طبعا، بس انا بصراحه لو هبريفير حاجه هبريفير الايزي تيبل اكتر، نفعتني اكتر بكتير، لاني باكل عليها، بقرا عليها، بشتغل عليها، بقعد البنت اكلها عليها، برضع عليها، بنيم عليها، بغير عليها، كل حاجه عليها والله، بلف المحشي عليها، بقطف الملوخيه، كل حاجه انا واخداها معايا افري وير، يعني بصوا معايا في العربيه ومعايا في البيت في كل حته. فبصراحه بامانه انا بحب الايزي تيبل اكتر، بس ده ما يمنعش ان مخده الرضاعه فلافي اكتر كده، وتحس ان هي ثانيه. يا شموسه انا بشرح حاجه مهمه يا شموسه، انا كل ما اتكلم تقاطعيني كده ينفع؟ طب خلاص يا جماعه، شموسه نورت حياتنا، ما بقاش في فيديو هينفع اطلعه من غير صوت شموسه، اتعودوا بقى على كده خلاص. المهم مخده الرضاعه هي بصراحه عشان برضه اقول لا عليا، هي جميله جدا في الرضاعه، لان بتحسس البيبي كده ان هو لسه في بطن مامي، يعني بصوا بتبقى فلافي قوي وجميله في الرضاعه جدا. دي ميزتها ان انا بنيم فيها البيبي على المات بتاعه اللعبه، اللي هي السجاده بتاعه اللعب، بتبقى راسها مرفوعه حلو، وبتحس ان هي كوزي كده ومامي يعني في حضن مامي اكتر، وبتقعد تلعب عليها بالساعات، ما بحسش بجد بيها وصوتها، يعني والله هي دلوقتي مطلعه صوت عشان انا واخده المخده منها وهي قاعده في المات من غير المخده، لما بقعد قاعده في المخده ما بسمعش صوتها خالص. لكن دي بقى باكلها عليها، اوقات برضعها عليها وغير لها عليها، ما بحتاجش بقى لسه اقوم لترابيزه الغيار لا كل حاجه عليها. يعني بصوا، ولو انت والله ما عندكيش كمان بانيو ليها، عايزه تحطيها وتشطفيها يعني بالميه عليها بالووتر بروف ده، ما تقلقيش السفنج اللي جوه هيبقى تمام، لان الووتر بروف ده شغال حلو قوي. فهما الاثنين حلوين، بس الفرق بينهم ان دي بتستخدم اكتر بكتير، دي بتبقى محسساها ان هي في حضنك اكتر. يعني بصوا بصراحه مش عارفه، انا احترت، انا عامله الاثنين فبستخدم الاثنين، مش عارفه، هاتوا الاثنين وخلاص يا جماعه، هاتوا الاثنين، ايه اللي هيجرى يعني؟ خلاص مش تسمعوا لها صوت لاني رجعت لها المخده، كده هي المخده دي بتحسسها انها على طول قاعده في حضني. الايزي تيبل بقى هي بتعمل حاجات كتيره جدا، فبجد والله لو في المقدره ان انتوا تشتروا الحاجتين دول، والحاجتين دول هتستخدموها كتير، دي مش سلعه بتشتروها كل شويه، دي سلعه بتشتروها مره في العمر، تستخدموها مع كل الاطفال، تستخدموها في كل الحاجات. عايزه اقول لكم حتى مخده الرضاعه لو انت خلاص بطلتي اصلا ترضعي، هي بتنفعك اساسا في انك تخلي البيبي يقعد عليكي مده طويله، حتى لو عيالك كبروا بيقعدوا دلوقتي وبيلعبوا، فبتخليهم تساعدهم ان هم يقعدوا عليكي، يبقى وزنهم مش كله عليكي، بتساعدهم ان هم يحسوا الارض امان. فالموضوع والله العظيم يستاهل، مش بقول كده عشان هي منتجاتي بس، اللي جابوها مننا اللي اشتروها مننا يقولوا لكم قد ايه هي بجد يوسفل وبرهان. المنتج ده يعني مفيش بيت يخلى منه يا جماعه بامان. دي عايزه اعملوا نفسكم مش شايفين البقعه دي، لان انا رحت شربتها ميه كبتها عليا، الاطفال احببوا الله وخلصنا ومش موضوعنا. المهم استغلوا دلوقتي ان احنا عاملين عرض على الايزي تيبل وعلى مخده الرضاعه، وكمان رجعنا لكم كومبو المامي تاني اللي هو البيبي نست مع مخده الرضاعه مع ستر الرضاعه مع الشياله. فبصوا كل طلباتكم مجابه عندنا، يلا ادخلوا استغلوا العروض. تعالوا شايفين اول ما حطيت مخده الرضاعه، انا بس حطيت مخده الرضاعه، شايفين اهو عملي، عشان والله العظيم ما بكتب عليكم، عملي.